التعليم حق أساسي لكل طفل. الجميع لهم حق في التعليم. التعليم حق للجميع كفل بالدستور. الجميع لهم الحق في التعليم. التعليم واجب ديني وضرورة شرعية. التعليم يوفر حياة كريمة للفرد والأسرة والمجتمع. نعم بتعليم البنين والبنات. نعم من أجل تغيير الواقع. من أجل صحة أبنائنا وبناتنا البدنية والنفسية. بالتعليم تحلو الحياة. من حقي من حقي من حقي من حقي من حقي من حقنا أن نتعلم. حملة العودة إلى المدرسة لنلحق بناتنا وأبناءنا بالمدارس.